charges d'exploitation كما تشوفوا هنا. دونك هنا نخدموا على لي بلونشي. دونك لي بلونشي نشوفوا لا شارج ديكسبلوطاسيون هنا. من بعد في هذا النيفو بروميير ايتاج بلونشي او بروميير ايتاج و بلونشي او ريد-شوسي. دونك عندنا دو بلونشي ديال ايتاج كورون عادي وواحد لو بلونشي تيراس. دونك هنا كما تشوفوا لي فالور اللي خدا 1000 بور يعني كيو تيغال 1000 1000 نيوتن بار متر كاري في التيراس، و لي زيتاج الاخرين خدا 1500. دونك هاد لي فالور ما تعطاوش في الاعلان، ما تعطاوش هنا، ما تعطاوش في لي دوني، ولكن سو سون دي فالور اللي هما موحده يونيفيي. دونك كاين حتى يكونوا في واحد الطابلو ديال لا نورم فرونسيز. دونك هنا دونك هما هادو لي شارج في حالة تيراس اناكسيسيبل. دونك هو عطانا هاد لي دو فراز وقيلا من تما جبتهم ماشي سير، ولكن بما انه عطانا لا تيراس بيتون ارمي اناكسيسيبل وعطانا باتيمون يوزاج دابيتاسيون، دونك لي سور شارج كما تيتسموا ولا لي شارج ديكسبلوطاسيون. دونك تناخدو هاد العبارات هادو 1000 et 1500 donc pour les planchers béton armé étage grand. دونك عندنا 1000 هنا كيما شفنا لا سيرفاس الفوق كلشي في التيراس عندنا دونك هي هادي. دونك قلنا 2.85 وهنا قلنا ناخدو حتى لحد هنا بيان سور. دونك ليكسبلوطاسيون كلها حتى هنا دونك 2.25. هنا ناخدو كلشي على لا لونغور هادي يعني 2.85 كما حسبنا في لا ديسونت شارج الاولى في لي شارج بيرمانون. دونك كما تشوفوا 2.85 فوا 1 يعني لا لارجور السيرفاس ديالها. دونك 1 فوا 2.85 دونك لا سيرشارج على هاد السيرفاس هادي فوا 1000 غتعطينا 1850. وفي ليتاج كورون عندنا 2.25 كما قلنا حدنا الفوال ما نوصلوش للفوال حيت غنستغلو هي هاد السيرفاس هادي، نستغلو النص ديال 54 حتى لحد هنا. دونك ما نحسبو زائد 20 وبالتالي عندنا 2.25 نص ديال 54 فوا 1500. 2.25 فوا 1 فوا 1500 لعبة الحساب يعطينا 3375. وكذلك هنا الكومول تنجمعو 2850 بلس 6000. دونك التوتال كلشي في الاخر سمحوا لي. دونك كلشي في الاخر نحسبو كلشي في الاخر التوتال. وكذلك نفس الحساب في ان 5 نفس لا شارج 2.25 3375 تعطينا 9600. من بعد دونك التوتال كلشي 9600. دونك هادي هي لا شارج ديكسبلوطاسيون. دونك ملي حسبنا جي او كيو سي بوسيبل نحسبو لي كونترانت كما تشوفوا هنا لي بريسيون اكزercées سور لو سول دو فونداسيون لو ال اس ناحيه لو فوال. دونك سيغما كيفاش نحسبوها ان سيرفيس اللي هي جي بلس كيو مقسوم على اس اللي هي لا سيرفاس ديال لا سيميل. جي بلس كيو كما تشوفوا دونك جي في حاله لو فوال عندنا 54808 و كيو تيغال 9600 9600. دونك هي هادي تنجمعهم جي بلس كيو نقسموها على لا سيرفاس ديال السيميل. دونك لا سيرفاس كما شفنا لا سيرفاس 0.60 فوا 1 متر. لا سيرفاس دونك 0.60 فوا 1 متر ديال لا لارجور يعني. والحساب تاعتنا 0 بالنيوتن بار مليمتر كاري. دونك هو حسبها بالمليمتر 600 مليمتر فوا 1000 مليمتر اللي هي 1 متر. دونك تعطينا 0.107 نيوتن بار مليمتر وكاري اللي هي 0.107 ميجا باسكال. دونك اللي تعملنا هي لا ميجا باسكال هي باش تحسبو. دونك سي لا ميم. دونك هي التحويل نيوتن بار مليمتر كاري تساوي 1 ميجا باسكال. لو ايلو دونك هادي لو ال اس لي ليميت سيرفيس. دونك هادي اللي تنحسبو بزاف. دونك لو ايلو دونك عندنا بونديراسيون خصنا نابليكيو لي كوفيسيون دو بونديراسيون. دونك الجي نضربوها في 1.35 وكي نضربوها في 1.5 نقسمو على لا ميم سيرفاس اس. دونك الحساب يعطينا إلا درتو الحساب 0.147 نيوتن بار مليمتر كاري ولا 0.147 ميجا باسكال. دونك هادي هي لا ديسونت شارج في هاد الحالة ديال لو فوال. دونك كاين واحد اكزومبل اخر على لو بوطو.
لا ميم ميثود. دونك نقد نخدمو لا ديسيون تشارج على هاد البوط هذا لي ديمونسيون ديالو 0.40 0.40 ولا سيرفاس ديال لي شارج. دونك كما تشوفوا هنا 54. دونك سي بوسيبل نحسبوها هنا. دونك غنخليكم تحسبوا هاد ديسيون تشارج في هاد لو بوط هذا في لي نيفو. دونك نفس الطريقه تخدموا بار نيفو. دونك من هنا لهنا نص، من بعد نزيدو هاد لو بوا، ومن بعد ان 2 نزيدو هاد لابارتي هادي ان 3 ان 4 ان 5 جوسكو سول ولا لا سوميل كما شفنا. دونك لا سوميل هنا مختلفة 1 متر 1 متر. il s'agit d'une semelle isolée. دونك ماشي نفس الطريقة في لو بوا. دونك على حسابات هنا لي ديمونسيون ماشي بحال 1 متر و 1 متر كاري و 0.40 في لا اوتور. دونك نفس الطريقة تنعملو الجدول بنفس الطريقة. دونك هو الجدول التالي خليكم تخدموه نتوما. دونك هيكون اكزرسيس دابليكاسيون. دونك لي شارج بيرمانونت و لي شارج ديكسبلوطاسيون نفس لي بلونشي. دونك لي بلونشي السيرفاس اللي تتبدل مالا الشارجرة هي 1000 في التيراس و 1500 في لي بلونشي الاخرين. تنحافظ على لا ميم شارج. دونك تنحسب التوتال ومن بعد تنحسب لا سوميل sur donc sous le poteau la semelle isolée. Donc هنا هادي sous le poteau le plus sollicité يعني اللي مشارجي بزاف. دونك هادي هي. دونك هذا هو ليكزارسيس دابليكاسيون. دونك نبارطاجي لكم هاد البي دي اف ومن بعد نتمنى تخدموا هاد ليكزارسيس هذا وتفهموا هاد اكزارسيس دابليكاسيون، تفهموا هاد القضيه ديال لاديسيون شارج تحت بزاف لي زيكزامان. دونك جميع لي زيكزامان مؤخرا تحطوا بهاد الطريقه هادي. دونك على حساب دونك هي لا ميثود اللي هي مهمه. سي بوسيبل تخدم بالجدوى، سي بوسيبل تخدم هي يعني بار اليمون تبقى تحسب وحده وحده لي بوت لي دار لي بلونشي على حسب لي شارج اللي معطيين لي شارج بيرمانونت لي شارج ديكسبلوطاسيون. دونك تنوصلوا للنهايه ديال هذا الفيديو. نتمنى انكم تفهموا هاد الطريقه هادي بهاد لابليكاسيون هادي. دونك دي رومارك الا عندكم دي رومارك ولا دي كيستيون ما فهمتوش شي حاجه لي كومونتير. دونك على بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.